اكيد شفت المشهد ده كتير وكنت مستغرب زيي وهتتجنن. ازاي الحيوان المفترس ظاهر قوي بالشكل ده ومع ذلك الفريسه الغلبانه مش حاسه بيه ولا شايفاه؟ مساء الخير. مشهد جديد من ابداع خلق الله. اكيد شفت المشهد ده كتير وكنت مستغرب زيي وهتتجنن. ازاي الحيوان المفترس ظاهر قوي بالشكل ده ومع ذلك الفريسه الغلبانه مش حاسه بيه ولا شايفاه؟ الموضوع بسيط ومعقد في نفس الوقت. هتلاقي النمر مثلا او الاسد بيتمشى وسط الخضره والشجر بطول 4 متر بجسم ضخم جدا، يعني من الاخر مرئي واضح لكل فريسه رايح يصطادها، ولكن المفاجاه غير كده تماما، بيتحرك وياكلها قبل ما تلحق تاخد بالها، وده علشان اللون البرتقالي من اعلى الالوان تمويها وتخفي موجوده في الطبيعه، بل هو اللون الانسب اللي كان لازم يتخلق بيه النمر، واي لون غيره مش هيأدي الغرض. وخليني اقول لك ازاي. وجبه النمر الرئيسيه الغزلان والخنازير، ومش صدفه، لا دي على فكرة زي ما بيقولوا قفل ومفتاح. العلماء وجدوا ان معظم الثدييات ثنائية اللون، يعني عندها عمى الوان، مش بتعرف تفرق بين اللون الاخضر والاحمر، ومن ضمنهم الغزالة الغلبانة دي. علشان كده بتلاحظ ان النمر لما بيقف ورا شجرة او اي عشب اخضر بتلاحظ انه مكشوف جدا للغزالة قبل ما بينقض عليها، بس في الحقيقة هو مكشوف ليك انت بس، والغزالة مش واخدة بالها ولا شايفاه اصلا، ولو حتى شافته هتشوفوا حاجة خضرة بتتحرك، مش هتشوفه نمر. انت اللي ربنا ميزك برؤية عالية ثلاثية الالوان، قادر تفرق بين الاحمر والاخضر عادي. ربنا خلق النمر باللون المثالي وخلق الغزال ما بتشوفش اللون البرتقالي. معادلة محكمة. ال3 عناصر دول، لون النمر والغابة والغزالة، لو غيرنا او عدلنا منها اي حاجة عملية التمويه والتخفي هتفشل، والنمر مش هيقدر ياكل الغزالة ولا هيقدر ياكل الخنزير. فسبحان خلق الله.